حسن الثاني واحد الخطره هنا في ستاد دونور اسبانيا، حنا في الفيستير كنلبسو وجا الله يرحمه بحال الباب ودخل صافي. الفيستير كيكون عريان، كيكون سميتو، والدراري لما شافوا الملك دخل وسميتو كلشي شي يهز فوطات شي يتدرق شي سميتو، هو تيقول لهم لا صافي وقفوا نهضر معكم. جا تليفون من القصر عيط ليه الحسن الثاني، قال لي غادي تعطيني التشكيله ديال الفريق اللي كاين. قال لي كاين، قال هو عطاه التشكيله. الحسن الثاني عطاه التشكيله اللي غادي تدخل، وربحنا الجزائر ب3-0. حسن الثاني كيتصل معنا، كيتصل بالتليفون كيقول لهم دوزوا لي اللعابه بالتوجيهات ديالو، لان ما نساوش بانه كان كيفهم في الكره بزاف. تيهضر تقني في الكره، يعني انسان بحال لاعب كره او شي مدرب ديال الكره. لان صاحب الجلاله كان اكبر رياضي، وكان عنده الخطط، كيدير خطط، ماشي كيدير خطط في الفريق الوطني. ماشي حنا اللي تنقلبوا عليها، بالحق الا لقيناها في طريقنا تنعرفوا نتغلبوا على التحديات. حنا شعب التحدي منذ القدم وسنبقى شعب التحدي. 9 دجنبر 1979 كان نهار كحل الله يحضر السلامة في تاريخ كرة القدم المغربية. المنتخب الجزائري محاربي الصحراء لحق هزيمة نكراء بأسود الأطلس. المنتخب الوطني لكرة القدم في قلب الملعب الشرفي في الدار البيضاء 5-1. مهمتي الصدمة كانت قوية، خلاها عبد الهادي بالخيار. عرفتي المغاربة كاملين طلع لهم الدم، البلاد كاملة وقفات مسعوقة من هول المفاجأة. الجزائر ربحات المغرب ب5-1، طعم المهانة اللي ما كانش متوقع ما تصرتش، خصوصا أن الإذاعة المغربية من صباح وهي مديرة الأناشيد الوطنية الحماسية، والصراع على الصحراء على أشده. الحولة، وهذا فعلا هذا دائما بالحولة، 3 أهداف من الحولة اليوم بعد 24 دقيقة. بالزربة الحسن الثاني شكل خلية أزمة مكونة من مسؤولين ساميين دوك الريوس الكبار باش ينكبوا على مشروع جديد للمنتخب باش ما عمرت تعاود بحال هاد الموجة ديال الإحباط الشامل. قال لهم شوفوا شي حل، اش غنديروا ما نديروا، ما صابينوض غير وزير الشباب ديك الساعة كان عبد الحفيظ القادري عبد الملك الحسن الثاني، وقال له سيدنا نعم سيدي أنا كيبان لي نوقفوا هاد البطولة الوطنية لمدة عام، نحبسوها عام بين ما تعاودات الكارطات تدمس ونعاودوا نوقفوها على الصح. وهو يدور لجهته الحسن الثاني وجاوب واحد الجواب بقى متورخ، قال له ايه نحبسوا حنا كوره، ونهار الحد في العشيه لما بغيتي الجمهور يقول الاربيط امس خط الوالدين. الملك استوعب خطوره الموقف، دخل وحده زلزال في الهياكل المسيره لكره القدم الوطنيه، وقلب الطابله على جامعه كره القدم واعلن على حلها وجعلها تحت اشراف العسكريين من تماك حتى 2009، وتشكلت لجنه مؤقته تشرف على مباراه الاياب في الجزائر. هكذا سيادي كيحكي منصف اليازغي في الكتاب ديالو مخزنه الرياضه. شوف إلا قريتي هذا الكتاب غادي تعرف رؤية الحسن الثاني للجدوى السياسية من الرياضة. وباش ما نساوش النهار اللي رجع فيه المنتخب المغربي للشبان من الكونغو الديمقراطية اللي كان لاعب فيها ماتش، مع وصلوا للمطار الرباط سلا لقاو مرسول قال لهم دابا تكونوا في القصر الملكي في السخيرات، راه سيدنا باغيكم لشي حاجة. ما عرفوش باش تبلاو، قالوا وقيلا غاضب علينا حيت تعادلنا وما ربحناش. ومنين وصلوا توجه الحسن الثاني لعبد اللطيف السملالي وزير الشباب والرياضة ديك الساعات، اعطاه ورقة وقال له بنبرة غاضبة هاد السميات اللي مسطر عليهم بقلم الرصاص ما يبقاوش يلعبوا الكره شنطا. هكذا سيادي كان الملك الراحل الحسن الثاني. العام اللي موراه غادي يتألق المنتخب في كأس العالم بالمكسيك. الحسن الثاني ما كانش خاطئ في تقدير حجم التعبئه اللي كتيحها الرياضه اون جينيرال وكره القدم بالخصوص، واستعملها للتحكم في حماس وبعض المرات في غضب الشبيبه المغربيه في وقته وفي شحذ الروح الوطنيه، لكن بعيدا عن الاستغلال السياسي للتظاهرات الرياضيه الكبيره. اجي بعدا، عمرك سولتي راسك على سميتها الجامعه الملكيه لكره القدم وما سميتهاش الجامعه الوطنيه لكره القدم؟ الجامعه الملكيه للكاراتيه، الجامعه الملكيه للالعاب القوى، الجامعه الملكيه للكذا، كاع الرياضات. علاش؟ ايوا تابع ما يلا يرضي عليك واعطيني ديك الودينه. حنا دابا هاد الموضوع ديال الكره غادي نفليو، حيت من الاخر كونترولي لو بالانس سي كونترولي لو بوبل. والا كانت عندك كره بخير عرف راه حتى الشعب غادي يكون بخير والقضيه ناشطه، والا كانت عندك فرقه كتربح الجمهور غادي يكون راضي وفرحان. هادشي كان عارفه الحسن الثاني وضرب ليه الحساب، صوب فراقي ودار ما بغى فيها، عين مدربين ودار لهم الخطط ودخل تاريخ كره القدم المغربيه من بابه الواسع. سيداتي سادتي، حلقه اليوم عدنا اليكم
بكم من جديد. مرحبا بكم في الحلقة العاشرة على ملك الرياضي الأول الحسن الثاني مهندس كرة القدم المغربية. حلقة اليوم بعنوان كرة القدم والسياسة. فشنو تاريخ كرة القدم المغربية وكيفاش بدات الجامعة والألقاب اللي دات، وشنو طرائف الحسن الثاني مع كرة القدم، وكيفاش بكرة قدر الملك ينقذ المملكة من أصعب الفترات اللي دازت فيها، وكيفاش كانت علاقة الملك الراحل مع اللعابة ديال المنتخب اللي كان كيستضيفهم عنده في القصر. تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر ما تزقلوا والو، غادي تعرفوا شلابك وحوايج. طنجره ديال اليوم سخونه وعامره. اليوم نجبدوا التخت. عطونا لايك، اشتركوا في القناه، تابعوني على الانستغرام. ها هو الانستغرام. على بركه الله نبداو. 1956 فاش دات البلاد الاستقلال كان ضروري على الامير مولاي الحسن يضم المغرب للفيفا والكونفدراليه الافريقيه لكره القدم الكاف باش يكرس سياده الدوله المستقله، وشرف براسو على تاسيس الجامعات الرياضيه الوطنيه. الاجتماعات التحضيريه كانت كدار عنده في القصر وكتطول شي مرات حتى ل 12 ديال الليل، وتمكن الحسن الثاني يسمي كاع الجامعات بالملكيه عوض الوطنيه. علاش؟ الفكره كتبان عاديه لكن في الاصل هي فكره جهنميه، بحيث مكنات القصر باش يشد السوارد ديال الميدان الرياضي توتالمون. كان اتا كيجي مرسول القصر وكيفاش اعضاء جامعه كره القدم بان الملك كيقترح فلان للرئاسه، صافي حبس المرقه. وشكون هذا اللي باغي يترشح ضد سيدنا؟ بحال في 1978 فاش شدها الكولونيل المهدي بالمجدوب والكولونيل دريس باموس والكولونيل ماجور حسين الزموري، بل والجنرال دو كور دارمي حسني بن سليمان. اول رئيس للجامعه الملكيه لكره القدم عمر بوسته تيقول ان الحسن الثاني قبل ما يولي ملك فطن لان كره القدم وسيله افيكاس للتقرب من الشبيبه المغربيه ويدير لهم فين يتلاهاو. اول ماتش لعب المغرب كان ضد العراق سنه 1957، خرجوا تعادلوا 3-3 وتاهل المنتخب المغربي 6 مرات لمنافسات كاس العالم. اخر مره كانت في 2018 مونديال روسيا. ترجع الكره عن طريق حكيمي، يمشي زياش المغاربه 4-5 في منطقه التسويق. واكبر انجاز كروي داروا لحد الان هو كاس افريقيا سنه 1976. دينا كاس افريقيا. الوعود اللي داروا معنا قالنا ملي غادي توصلوا غتلقاو سياره لواحد. حنا ملي نزلنا في مطار محمد خامس ما لقينا لا سياره ولا جوج حاجه، ما كاين. هذا واحد غنقول لك هذيك الساعه حنا ملي دينا كاس افريقيا لا بريم اللي عطاونا هي مليون. اي غادي يقول لك الانسان حقه مليون ديال 76 ماشي هي ديال 2000. 1959 الحسن الثاني حقق الحلم ديالو اللي لطالما راوده منذ سنوات منين كان مازال ولي العهد، وهو يصوب ليكيب ديالو الخاصه الجيش الملكي، فريق كبير غادي يهز الجماهير ويرفع مستوى البطوله المحليه، فرقه عسكريه منضبطه. الحسن الثاني كان حاسم، الفريق اللي كنت راسو انا ما خصوش يتعامل بحاله بحال بقيه الفرق، داكشي علاش دخل الجيش الملكي مباشره للدوزيام كلاس في الوقت اللي كانت كاع الفرق كتبدا مشوارها من الدرجه الرابعه. الفرقه كانت عندها كاع مقومات النجاح، لونطرينمون في الخارج، التجهيزات الحديثه، الوضعيه الماديه المريحه ودعم الامير. وبقى الامير حريص على تتبع المباريات من وراء خط التوش على الكرسي، وكان كيتحمس للمباريات بحال كاع المشجعين. وكتعرف سيدنا المرحوم الحسن الثاني كانت عنده علاقه كبيره بالفريق ديال الجيش الملكي، وكان السطات كانت عند المرحوم دريس البشري، وكانت كتكون عندهم في البالي قال لي كتكون عندهم منافسه. انا ربحتك انا كذا مهدي باش تعرف الحب للفريق ديال الجيش الملكي. عيط عندنا مباشره الجنرال حسني بن سليمان وكنهضر مع الكونول العكاري وقال لنا وياكم وتما وياكم ان نسمع شي حاجه توقع في الماتش خصو يتربح. 1960 كانت طرات واحد الطريفه كتجيب الضحك. شنو طرا؟ وتابعوا معايا. كانت تقتل باتريس لومومبا رئيس الوزراء ديال الكونغو، كان عزيز على الحسن الثاني وبغى يحيي ذكرى الوفاه ديالو بتنظيم ماتش ديال كره القدم يلعب فيه فريق جبل طارق ضد الجيش الملكي. فين؟ في الملعب الشرفي كازا. ايوا وتعطات للرئيس الجامعه اللي كان ديك الساعه عمر بوسته مهله ديال يومين باش يبريباري اللقاء في احسن الاجواء، حيت غادي يحضر له الحسن الثاني شخصيا. كان ديك الساعه مازال ما ولا ملك، باقي امير شويه وهي ترشق للحسن الثاني ان الماتش يتلعب في الليل. بغى باش يكون الحفل كبير وجدير بشخصيه لومومبا اللي كان مناضل كبير كونغولي ضد الاحتلال البلجيكي. المشكله فين كاينه؟ الواعره كاع ان المغرب كامل ذاك الوقت ما فيش شي تيران مزود بالاضاءه. الحسن الثاني قال
عمر بوسعدكم يومين دبروا راسكم، المهم الضو يكون. الميسيون كانت شبه امبوسيبل. كي غيديروا ليها؟ منين غيجيبوا الضو؟ من فين هما التجهيزات؟ الساعه صدق الامير براسو، خدا بزمام الامور واستدعى دي زانجينيور ميليتير ودوموندا هليكوبترات تابعه للجيش باش يطيروا بالزربه. الاوروبا يجيبوا البالي والتجهيزات، ودار اللقاء نيت بالليل وفي الموعد المحدد، وتحل الملعب الشرفي للجمهور فابور، واكتشفوا المغاربه لاول مره تيران مضوي. الله، وتخيلوا نتوما كيفاش غادي يشوفوا المغاربه وكي غيجيهم ملكهم المستقبلي القادر على رفع اكبر التحديات. هذا غير العربون. الجميع عارف في الداخل وفي الخارج على التحديات، ماشي حنا اللي تنقلبوا عليها. بالحق لا، الا لقيناها في طريقنا تنعرفوا نتغلبوا على التحديات. حنا شعب التحدي منذ القدم وسنبقى شعب التحدي. 1961 الحسن الثاني ولا ملك، كان كيتفرج في الماتش الحاسم في التلفازه ما بين المغرب واسبانيا. الفريق الوطني كان كيلعب لاول مره من اجل التاهل لكاس العالم، وزقل التاهل على بونج. الخلاصه اللي خرج بها الحسن الثاني شنو هي ان بلد شاب ويلا خارج من الاستقلال اللي هو المغرب فعلا راه عنده منتخب قدر يحتك ويواجه المستعمر السابق اسبانيا، احد اعتى المنتخبات في كره القدم. هنا فين بدا الشغف ديالو باللعب التكتيكي، ولا كيتدخل في الشاده والفاده. اللعابه ديال المنتخب ولاو صحابو كيهضر معاهم في التليفون وكيصادفهم عنده في القصر. المدربون اللي كان حريص على تعيينهم براسو كانوا كينفذوا توجيهاته حرفيا، ولاو كيقدموا ليه الليسته ديال اللعابه قبل كل ماتش. القصر الملكي واستقبلنا سيدنا الله يرحمه الحسن الثاني بالنصائح ديالو، بالدعم ديالو، بالتوجيهات ديالو، لان ما نساوش بانه كان كيفهم في الكره بزاف، كيفهم الكره وبزاف. الحسن الثاني ما كانش كيفرق ما بين السياسه والكره، كانوا بزوج شغوف بهم، كيف ما كيقول المنصف اليازغي. جلالة الملك رحمه الله الحسن الثاني دار واحد الرساله اللي بكات المجموعه كامله، يقول لهم ما يبقاش يقول لهم ايها اللاعبين ولا يقول لهم ايها الجنود المجندين، وكنتسناو منكم انكم في المثل الاعلى. جات السيادي 1970 المنتخب الوطني استقبل نظيره الجزائري. ستريس عاوتاني وصل للمدار. المباراة كانت مدردر عليها شويه ديال السياسه واهميه الرهان ما كتسمحش للمدرب بسيط يقرر مصير المباراة. دخل الحسن الثاني على الخط دقائق قبل الماتش، كلف الجنرال اوفقير يوصل لا ليست فينال ديال اللاعبين للمدرب بلاكوي فيدينيتش، وانتصر المغرب على الجزائر ب3 الأهداف نظيفه. في نفس العام تاهل المنتخب لاول مره لكاس العالم، حيث في 1966 دول القاره الافريقيه كامله قاطعوا مونديال انجلترا، حيت سيدي الفيفا جمعات قاره اسيا واوقيانوسيا وافريقيا عطاتهم يلاه مقعد واحد ماشي حشومه. ما علينا، قلنا المنتخب المغربي واو تاهل المونديال. في الاول طاح مع المانيا. الحسن الثاني بقى سامر قدام التلفازه ومعاه بعض اصدقائه بحال المطرب احمد البيضاوي، وتخيل بس سالات الميطه الاولى، سالات بالفوز ديال المنتخب المغربي. المهاجم المغربي حمان جرير ماركه في الدقيقه ال20. ترى الحيحه ناضت في القصر، المغاربه فرحانين وناشطين. المسؤولين ديال دار البريه الاذاعه المغربيه والتلفازه المغربيه جاتهم مكالمه خربقاتهم. جلاله الملك كيطلب منكم ما توقفوش الارسال من النساء للماتش الى ربح المغرب. راه سيدنا غادي يوجه خطاب للامه، ما خاصش الفرصه ديال الفرحه تضيع. ولكن تزقلات ليه، خسرنا ب2-1. ايوا سير انت تيق في الجلده. Et comme Timoumi n'est pas mal non plus, les Algériens ne savent plus vraiment où donner de la tête, mais au Stadio Comunal avec Bastia, Crimo avait eu de la réussite. في الحقيقه الرياضه عموما وكره القدم بالخصوص راه كيرجع ليها الفضل الكبير في ان المملكه تجاوزات بزاف ديال الاوقات الصعيبه في تاريخها. في الفترات العصيبه اللي كينوض فيها الزقه كانت كره وسيله افيكاس لضبط الحشود والتخفيف وشغل عقول الشبيبه باش ما تنوضش للفوضى، بحال اللي طرف الثمانينات. 1986 الاقتصاد الوطني كيريب، بدات البلاد غدا مع الحدوره، الزيت والدقيق والزبده والمواد الاوليه كلشي تزاد فيه بالدوبل بسبب حروب الصحراء اللي استنفذت خزينه الدوله، واحتياطي العمله الصعبه اللي نشف زائد الجفاف اللي ضرب البلاد. ومشى المغرب كيتسلف من البنك الدولي، الدين العام وصل 82%. وميمتي كلشي ولا غالي، تكاليف المعيشه الدوبلات والاجور تجمدات، فخرجوا المغاربه في انتفاضات عنيفه في مدن المملكه، مراكش، الحسيمه، تطوان، القصر الكبير. وسيطات اما الاطفال او الاوباش ناظور، حسيمه، تطوان، القصر الكبير. الاوباش كان الملك يستعد لتطبيق برنامج تقويم الهيكلي والتقشف رسميا اللي فرضه صندوق النقد الدولي وسط سخط شعبي كبير. بنادم تنرفز وما يجي غير الانجازات ديال نوال المتوكل اللي جاب الذهبيه في الاولمبيات، وسعيد عويط اللي هز الذهب.
وتأهل المنتخب المغربي للدور الثاني في كاس العالم بالمكسيك. كانوا المغاربه كيسهروا حتى لساعات متاخره من الليل، وكيفاش بغيتي شي واحد سهران الليل كامل يهضر معاك في الصباح على شي حاجه سميتها برنامج التقويم الهيكلي والفاهم يفهم. الحسن الثاني استغل الفرصه الى اقصاها ومدد اقامه الاسود في المكسيك. المنتخب في الاول طاح مع البرتغال وربح ب3-1 وتعادل مع انجلترا وبولونيا وهداهم تذاكر الحضور النهايه 3 ايام للتبضع في نيويورك. هادشي فيه العطف الملكي وفيه ذكاء من نوع اخر. كان كل شيء كيفرش لاستقبال الاسود العوده ديالهم لبلادهم بعد ما شرفوا بالمغرب، عاقلين على ديك السهره الكبيره ديال ملعب محمد الخامس بالدار بيضاء، وعاقلين على الحسن الثاني حداه نوال المتوكل وسعيد عويطه وابطال المكسيك، وكيحيي الجمهور الغفير بيديه الشريفتين. الحسن الثاني قدم صوره ملك شاب منسجم مع الشبيبه المغربيه ورسم للعالم باسره صوره المغرب رابح فرحان. المطار محمد الخامس، من المطار محمد الخامس حتى الدار البيضاء، يعني ملايين ديال البشر. لكن في واقع الامر بالضبط في ديك الفتره كانت البلاد على حافه الانهيار الاقتصادي والاجتماعي. اصعب فتره داز منها المغرب هي اواسط الثمانينات. المغرب يلتهمه الفقر ويعيش ازمه سياسيه غير مسبوقه، وباش تحول هذا الشيء الى فرحه هنا بالضبط يكمن سحر كره القدم. اش خلاها منصف اليازغي في كتابه مخزنه الرياضه. لما لأول مرة في الألعاب الأولمبية الراية المغربية ظهرت مع عويطة ونوال. سألوا واحد العدد نتاع المتفرجين شكون هاد موروكو، ما عرفوش، واصبحوا من بعد اللي سولوا هذا السؤال تعرفوا موروكو بعويطة وبنوال أكثر ما تعرفوه بملكيه المتواضع القديم. هو في الصراحة الطرائف والحكايات في تاريخ كرة القدم المغربية وحدة تنسيك في الأخرى، بحال الماتش التاريخي اللي كانت تلعب ما بين الكوكب المراكشي اللي كان مترأس ولد الباجة الحاج المديوري رئيس الأمن الملكي. الله يجازي بخير هذا الراجل هذا كل الثناء لانه خدم الناس وقضى الغرض. هذا هو اللي مشينا ديبلاسينا ب 400 ريال الكازا ورجعنا في الوقيته ديالو. هذا الراجل هذا خدم الكوكب مزيان وخدم الرياضه بصفه عامه مدينه مراكش. مع نهضة سطات اللي كان مترأسها دريس البصري، هذه ايامات كانت نهضة سطات كتسمى بمانشستر يونايتد الشاويه، وازهى فترات نهضة سطات هي دوزتها مع دريس البصري. باش نكونوا واقعيين، لانه كاين الناس اللي تيقول لك لا ما يعني ما خلا والو لهذا الفريق. بالعكس دريس البصري راه جاب الخطوط الملكيه المغربيه، كانوا لعابه في المستوى، كانوا منح. الماتش اللي تلعب في مدينه سطات وسال بالفوز ديال الكوكب المراكشي. في الحقيقه الماتش ما تلعبش حيت فريق سطات ما جاش كاع للتيران، الحكم حسبها فورفي، الشيء اللي تعتبر سابق. ويلي زعما علاش البصري ما خلاش الفريق يلعب؟ ايوا اسمع اللي نقول لك. في ملعب الجولف البصري قال الحسن الثاني انه فضل يضحي بالماتش من اجل استقبال الموكب الملك، حيت الملك كان دايز على سطات في نفس الوقيته ديال المباراه، زعما شراها المديوري. هكا ماركا ولد الشاويه البيت في الشبكه ديال خصمه المراكشي. الحكايه ما سالاتش هنايا، حيت الحسن الثاني حط رئيس الجامعه تحت الاقامه الاجباريه في سبيل التاديب، لانه باختصار ما وقفش المباراه اثناء عبور الموكب الملكي للجالس على عرش المملكه. هكذا سيادي وزاره الداخليه اللي كان كيترأس دريس البصري غتصدر قانون كيمنع المسؤولين الامنيين من ترأس الانديه الرياضيه. شتي البلانات؟ يبارك فيك ابو طيب، لا يعطيك الصحه، لا يعطيك الصحه، بارك الله فيك ابو طيب، الله يجازيك بخير. خلي عنك لا ديالك، خلي يشوفوا وليداتك عافاك. مع الوفاة ديال الحسن الثاني الله يرحمه أسدل الستار على أسلوب فريد في تدبير الشأن الرياضي. الحسن الثاني كان رجل سبيسيال، هو براسه هو اللي قال له ستيل سيلام، وقال على ولده محمد السادس هو وانا راه كله التيران فين كيلعب. جات فتره الحكم ديال الشاب محمد السادس الشغوف بالرياضات البحريه وبالقنص، وجا معاه عهد جديد واعطاه اهتمام اكبر بالرياضه الاكثر شعبيه بالمغرب كره القدم، وزاد تهلا في الرياضيين. ملك جون له اسلوبه الخاص في تدبير الشان الكروي، رعايه ملكيه ودعم مادي ومعنوي، واعطى المسؤولين الرياضيين خارطه تطوير. في المناظره الوطنيه حول الرياضه بالصغيرات في 2008 حضر شخصيا لنهائي كاس العالم للأندية، وأكد دعمه للفرق الوطنية، واستقبل فريق الرجاء البيضاوي في القصر الملك، وديما تيهنئ الرياضيين سواء لي بوكسور ولا ألعاب القوى ولا كاع الرياضات الأخرى. فرق كبير ما بين الأب والابن، وفرق كبير ما بين المغرب قرن 21 وقبل. يعني الهدف الأول لصالح فريق الوداد البيضاوي
الهدف الذي لان في العهد الجديد كرة القدم هي كرة، كنفرحوا الى ربح المنتخب ديالنا وكيبقى فينا الحال الى خسر. سيداتي سادتي، حلقة اليوم سالات، شكرا لكم بزاف على المتابعة، ما تنسوش تعطونا لايك، تشتركوا في القناة، تابعوني على الانستغرام. فينا هو الانستغرام؟ ها هو الانستغرام. كان معكم اخوكم وحبيبكم يونس مسرار، السلام عليكم، دوزوا بخير. كناش منتظر ان غادي يصرفنا المرحوم الحسن الثاني، غادي يصرفنا واحد 3000 درهم مع البريم 3000 درهم مع الطاستيق. وصلت النوبه ديالي وبقى كيرضي عنا وكان تيبلغ لنا بان المغاربه راه ناشطين بزاف وفرحانين وداكشي اللي درتو راه